بيوتي قبل وبعد التجميل. نارين بيوتي واحدة من أشهر المؤثرين على السوشيال ميديا، مرت في حياتها بكثير من الأحداث المثيرة للجدل، وكمان اتغير شكلها من بداياتها لليوم. دخلت نارين عالم السوشيال ميديا عام 2015 وكان عمرها 15 سنة. Hello everyone، اليوم رح أعمل فيديو وهو تسريحات شعر. أنا عاملة واحد من قبل، كنت عملته على شعري. أختي شيرين عندها مثل ما شفتوا شعر قصير. وفي سنوات قليلة قدرت نارين تحقق شهرة كبيرة في الوطن العربي، وكانت بتقدم محتوى متنوع عن حياتها هي وعائلتها، وبتشارك الجمهور روتينها للبشرة والشعر. Hello. So مو كمان موجود بإيطاليا لأنه عم نعمل غنية مع بعض. واحد غنية جديد أنا ونارين. عام 2020 قررت نارين تخضع لأول عملية تجميل في حياتها، وهي تجميل الأنف واللي غير شكلها كليا. أول مشكلة إنه عملت عملية بأنفي، ثاني مشكلة إنه أنا مرشحة فوق إني أنا ما بقدر أتنفس، في رشح جوا أنفي وأنا لحد عم يوجعني. So أنا من الصبح قاعدة بس بدي أبكي لأنه ما عم أقدر أتنفس بالمرة. Oh, they're taking it off. Oh, they're taking it off. Okay, are you guys ready? Are you ready for the final reveal? Da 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 da. God. Oh my God. There's some sewing. Ouch. Wow. Guys, so هون الدكتور فرجانا على الصور. هاد انفي قبل وهاد انفي بعد، شوفوا الفرق. وهاد لسه مورم، تخيلوا الانف هون مورم وبعد بس 5 ايام. ومثل كثير من المشاهير خضعت نارين لفيلر الشفاه. لكم zoom in لحتى تشوفوا الشفايف مثل ما هن. So هدول هن شفايفي الطبيعيين، لانه اخر مره عملت فيلر كان اخر مره كنت بالسويد، يعني ب 2020، كنت ب 2020 ولا 2021 بالسويد. المهم وبس عملتهم بالسويد، ولا مرة عملت شفايفي بأي مكان تاني لأنه اللي بيعملوهم بالسويد كتير شاطرين. ورغم انه كثير من المتابعين اتوقعوا انه نارين مسوية تكساس، لكنها طلعت وقالت انه الشكل فكها طبيعي بدون تجميل. Okay نارين، فيلر الحنك جهة اكثر من جهة. شوفوا يا حبايبي، انا من عمري 16 رفقاتي اللي هن رفقاتي، مو اللي مو انه حدا عم يشوفني على الكاميرا، بيفكروا انه عاملة انا التكساس اللي هي هي، لانه عنا بالعيلة اذا شايفين كثير sharp. فانا ماني عامله فيلر حنك، ولكن امبارح بتطلع لي هي الحبه اللي هون، وهي من جوا كلها متورمه. So اذا شايفين بتجي ساوي وفي نفخه، هي كلها حبه. هون ما في شيء، بس طلعت لي هون. فعن جد يعني رهف معك حق، هي ببين انه عامله فيلر ومنزوع. شوفوا.